بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية لكل الأحفري والأحفريات داخل وخارج أرض الوطن. حلقة أخرى من حلقات صوت المواطن. هذه الحلقة دائما سنتحدث عن الاستحقاقات الانتخابية ديال 2015. سنتحدث عن بعض الفروع الأحزاب في مدينة أحفير اللي خلات المواطن الأحفيري داهش وحال فم. يعني تقريبا كاين 3 الأحزاب فيها عائلة واحدة، الأب في حزب والابن في حزب والأخ الآخر في حزب آخر، هي اللي ما يقدوش يفهموها ونخليو المواطن يفهمها وحده. يعني ما كاينش منطق، ما كاينش ما يسمى بالعقل والتخليق ديال الحياة السياسية. هذا الشيء يخليوه لهم ليه. اليوم غادي نتحدثوا كما قال الزميل ديالي عمر جلول على الشفال ديال الانتخابات. شكون الشاف الذي قبض القراط ويسوق المدينه 2015 حتى 2021؟ والمنطق يقول ان كاين 6 ديال الناس اللي راهم يداقوا والبوكس بيناتهم على الرئاسه. اول واحد فيهم سي ميمون الجبر، الرئيس الحالي للبلديه. ميمون ما عندوش حزب قار، ما عندوش مجموعه قاره، ما عندوش الناس ديالو باينين، فقط ميمون يعمل في الخفاء، يعمل في الكواليس يتعامل مع كل شيء كاصحابه باش يكسبهم كاملين. ربما يولي يدمس الكارطه ويقد يولي رئيس جديد. والجبر نعترف انه ذكي له حيله، ولكن هذا في 2015 الله اعلم، لانني اعتقد ان في أحفير ما بقاوش كوانب، كلشي ولا قافز، كلشي ولا فاهم، ونخليو هذا الشيء للمواطن. كاين 2 اخرين هما حسن المرزوقي ومصطفى اليحيوي، تا هما طالبين الرئاسه في نفس الحزب، يعني حزب الميزان. حسن المرزوقي كان رئيس سابق معروف في المدينه، ود عائله كبيره سياسيه بالمدينه معروفه جدا، جمعوي ونقابي ومعروف في المدينه، وكيطمح انه يكون رئيس، لان المجموعه ديال الميزان مجموعه قويه جدا وما عادش ينزلوا على 6 ولا 7 ديال المقاعد في المدينه. ونظن ان حسن المرزوقي له حظوظ كبيره ان يكون رئيسا على المجلس البلدي لأحفير إلا قررناه مع مصطفى اليحيوي، لأن مصطفى اليحيوي وافد جديد على حزب الاستقلال، وما نظنش أن الاستقلاليين غادي يسكيوه يكون رئيس، غادي يعطيو تسكية 100% الحسن المرزوقي، وغادي يكون منافس ديال الجبر كذلك. رقم 3 هو أشرف الهبري، مقاول صغير شاب عنده شعبية كبيرة عند الشباب الأحفيري، جمعوي يتعامل بذكاء مع الشباب. الرأس المال ديالو في النجاح ديالو هو الشباب، يعتمد على الركيزة ديال العمل ديالو السياسي في الفرع ديال الحمامة على الشباب والفئة النسوية. أشرف مغطي معظم الدوائر في المدينة، عنده حظوظ كبيرة وكبير جدا أن يكون رئيس، لأن الجروب ديالو قوي جدا مثل الجروب ديال الميزان. على الأقل يقال في المدينه انه غادي يقدر يجيب 8 ديال المقاعد ولا 9 ديال المقاعد، وعنده حظ كبير انه يكون رئيس ديال المجلس، ولكن الرئيس يكون اول شاب صغير غادي يكون رئيس المدينه. الرابع هو محمد الوشاني. محمد الوشاني غادي يكون المنافس الاول لحسن المرزوقي في الدائره الرابعه. محمد الوشاني من عائله كبيره في المدينه، من عائله سياسيه مخضرمه في السياسه بالاحفاد. محمد كان رئيسا سابق ويعرفوا الجميع في المدينه. محمد غادي يتنافس مع حسن المرزوقي شكون اللي ينجح، يعني واحد بهم غادي يخسر الرئاسه قبل ما يطلبها، يعني في التصفيات يا حسن يا محمد، وغادي يكونوا منافسين قويين. وكما قلت الى نجح محمد والشاني تا غادي يكون عنده حظ كبير انه يكون رئيسا للبلد. الخامس هو الدكتور الزردالي، النائب البرلماني لدائرة أحفير. الرمز هو العود. الزردالي قبل الانتخابات بسنة
كان يقال في الشارع الحفيري ان الزردالي الكروب ديالو هو اللي قبل البلديه واللي يكون مسيطر في البلديه. في هذا النهار اللي نسجل فيه اصبح العكس، ان معظم الساكنه كتنتقد المرشحين اللي تابعين الزردالي، يقال انهم ما عندهمش كفاءه كبيره، وهذا نظره ديال المواطن ماشي نظره ديالنا، حنا نقولوا للسمع. يعني الزردالي حتى هو عنده حد كبير، وماشي ضروري انه يكون عندك 7 ديال المقاعد لا 8 باش تكون رئيس، يقدر يكون عندك كي 2 ديال المقاعد تولي الرئيس، والدليل ان الجبر عنده 2 مقاعد ولا رئيس بلديه. حنا راه نعطيو تحليلات خاصه ونخليو المواطن يختار. هذا تحليل خاص، واش الناس مازال ما نجحتش ردك على الرئاسه، هذا هو السؤال المطروح. خليو الاجابه للمواطن. الى حلقه اخرى من حلقه صوت المواطن، والسلام عليكم ورحمه الله.